أهلا بكم من جديد مشاهدي ومتابعي قناة نجوم تركي. لا تنسوا الاشتراك معنا، فعلوا خاصية الجرس، ادعمونا عشان يصلكوا كل جديد، وخلونا نوصل الفيديو إلى 2000 لايك. هذا الفيديو سيكون عبارة عن تأجيل موعد عرض مسلسل اشرح أيها البحر الأسود لهذا السبب. شاهدوا معي. كده يكون الفيديو انتهى، وشكرا لكم على المتابعة.